قناتي. لو انت اول مرة بتشوفني ما تنساش تشترك في القناة وتفعل زر الجرس وتدي لايك للفيديو ده، بس بعد ما تشوفه عشان تقولي رأيك. طيب في الفيديو ده هنتعلم مع بعض ازاي ان احنا نتكلم عن nach befinden fragen. يعني ايه نخدم befinden fragen؟ يعني اسأل حد عن حاله، يعني ازاي اقول لحد عامل ايه بالالماني. ده اللي احنا هنتعلمه النهارده. هو ده بس؟ لا، هنتعلم مع بعض ازاي ان اسأل حد ايه اللغات اللي انت تتحدثها، ايه هي لغتك الام، وهكذا. طيب خلينا نبدأ زي ما احنا متعودين، ناخد خطوة بخطوة. احنا عارفين طبعا في اللغة الألمانية اللي احنا عندنا طريقة رسمية وطريقة غير رسمية. الطريقة الرسمية بنقول wie geht's Ihnen. خلينا نقرأها بالراحة. wie geht es Ihnen. wie geht es Ihnen. طبعا الألمان بيقولوها بسرعة، بيقولوا wie geht's es Ihnen. طيب الطريقة غير رسمية وهي ان انا بقول wie geht es dir. wie geht es dir. ساعات الألمان بيشيلوا دي خالص وبيقولوا وبيحطوا بيشيلوا الاي دي، يحطوا كوما، تمام، وبيقولوا wie geht's. wie geht's عشان تبقى يعني ناس تتكلم كأنك نيتف، فبتقول wie geht's. الرد هنا بيكون لما حد بيقول لي how are you، عامل ايه، wie geht's او wie geht's Ihnen، بيبقى عندي كذا طريقة ان انا ارد. لو انا كويس هقول له vraiment او super. لو انا عايزه اقول له يعني مش رائع، عايزه اقول له انا كويس جدا، هقول له sehr gut sehr gut. لو انا عايزه اقول له كويس هقول له gut. لو انا عايزه اقول له الحال ماشي، الدنيا ماشيه يعني، هقول له es geht es geht. لو انا عايز اقول له للاسف انا مش كويس، هقول له nicht so gut nicht so gut. طيب في حالة بقى ان انا دلوقتي بتكلم مع حد، فاكيد هو هيقول لي انت عامله ايه، فانا رديت عليه قلت له ان انا اسجيت مثلا مش الحال، فاكيد طبعا هقول له وانت، صح ولا ايه؟ طيب لو انا هقول له وحضرتك هقول له und ihnen und ihnen. لكن لو هقول له وانت هقول له und dir und dir. طبعا الرد هيكون gut danke او يعني good danke يعني جيد شكرا، او auch gut ايضا كويس. طيب ده كان الجزء بتاع السؤال عن الحال. دلوقتي هنتعلمنا مع بعض ازاي ان انا اسال حد عن حاله وازاي ان انا ارد عليه. طيب الجزء الثاني وهو عن الشباخن. طيب خلينا ناخد مع بعض دي شباخن. يعني ايه دي شباخن؟ شباخن يعني اللغات، لكن دي شباخه يعني لما اقول لحد شباخه يعني لغه. لو انا عايز اقول لغه المانيه هقولها ازاي؟ هقول دي دويتشه شباخه، اللغه الالمانيه. تمام. طيب المهم دي شباخن ايه اللغات اللي احنا هنعرف اهو، وازاي اقول انا بتكلم بلا بلا بلا. هقول ايش شبخشه، كرر ورايا. جماعه انتوا طبعا عارفين اللي شاف الفيديو الاول والتاني ان انا دايما بقول الجمله وبسيب لك وقت ان انت تقولها ورايا او قولها معايا عادي، بس الصح طبعا انك تسمعني اول مره، تاني مره وانا بقولها تروح قايلها معايا. ايش شبخشه يعني انا اتحدث، ايش شبخشه. تمام. تعالوا ناخد اللغات. طبعا دي مش كل اللغات، دي بعض اللغات المهمة جدا في اللغة الألمانية. لو في لغة منها انت لغتك وانت مش عارف هي بتتكتب ازاي بالألماني، كل اللي عليك تعمله انك تكتبها لي وانا هقولك ازاي اللغة دي بتتقال باللغة الألمانية. طيب عندنا الألماني دويتش دويتش، الإنجليزية انجلش انجلش، اللغة العربية أرابش أرابش، اللغة الفرنسية فرانزوزش. السمع عشان ما تغلطش فيها، فرانزوزش. مرة كمان فران لحد الآن اهو زوزش فرانزوزش يعني اللغة الفرنسية. طيب يبقى احنا خدنا اللغة الألمانية يعني حاول دويتش، برافو. اللغة الإنجليزية يعني انجلش، اللغة العربية يعني أغابش. مين عارف يعني ايه اللغة الفرنسية؟ حاول تقراها. طيب بعد كده عندنا اللغة التركية وهي
Türkisch. Türkisch. اللغة الأسبانية Spanish. Spanish. ازاي انا اقول انا بتحدث اللغة الألمانية والفرنسية؟ هقول ich spreche Deutsch وهحط كلمة و اللي هي und Französisch. تمام؟ اديني قرأتها. طيب تعالوا بقى نتعلم مع بعض ازاي اسأل حد ايه اللغات اللي انت بتتكلمها، وازاي ان انا ارد عليه لو هو سألني ايه اللغات اللي انا بتكلمها. هقول له ازاي انا بتكلم ألماني مثلا ولغتي الام هي اللغة العربية. طيب يلا بينا. طبعا احنا عارفين ان احنا عندنا الصيغة الرسمية والصيغة الغير رسمية. الصيغة الرسمية ببدأ اسأل welche Sprachen sprechen Sie؟ مرة كمان sorry. welche Sprachen sprechen Sie؟ welche يعني أي، Sprachen يعني لغات، sprechen يتحدث، فعل يتحدث، Sie يعني حضرتك. يعني ايه اللغات اللي حضرتك بتتكلمها؟ الطريقة الغير رسمية welche Sprachen sprichst du؟ welche Sprachen sprichst du؟ نقراهم مرة واحدة بسرعة بقى. welche Sprachen sprechen Sie؟ الثانية welche Sprachen sprichst du؟ طيب هنا الرد بيكون أنا بتكلم ich spreche، على سبيل المثال هختار لغتين Deutsch und English. طيب دي طريقة للرد، إن أنا أقولك أنا بتكلم إيه وخلاص. في طريقة تانية طبعا ممكن أقولك أنا لغتي الأم هي العربي مثلا. meine Muttersprache، هي Muttersprache بتبقى مع بعض، هي بس هنا في الكتابة ساعات بيحصل بس ايه فيلة يعني خطأ في الكتابة الواحد هو بيكتب بسرعة. meine Muttersprache ist، نختار ايه بقى؟ نقول مثلا Arabisch. تمام. und ich kann يعني يستطيع، لا بلا بلا sprechen يتحدث. يعني بقول أنا لغتي الأم تكون العربية وأنا أستطيع أتكلم بقى أقول اللغات التانية. يعني مثلا ممكن أقول Deutsch sprechen. طيب حد يجي يقول لي طب أنا يا فغاو بعرف أتكلم عربي وبتكلم إنجليش وبتكلم حبة ألماني كده لسه اينز، يعني لسه ببدأ، ازاي اقول حبة كده؟ طيب تعالوا نشوف. هقول ich spreche، خلينا نقولها زي ما انا قلتها، English مثلا، und ein bisschen. شفت انا قلتها ازاي؟ ein bisschen. والقليل من Deutsch، ein bisschen Deutsch، يعني بتكلم القليل من الألمانية. وبكده نكون اتعلمنا ازاي لو حد قال لي welche Sprachen sprechen Sie او welche Sprachen sprichst du، لو هو يعرفني ارد عليه واقول له ich spreche Deutsch und English، meine Muttersprache ist Arabisch، und ممكن اقول كمان und ich spreche، انا بتكلم ein bisschen Französisch، بتكلم مثلا حبة فرنساوي. تمام. طيب احنا كده نكون خلصنا الجزء بتاع الشباخن وداخلين على الجزء الاخير وهو جزء دي Familienstand، يعني الحالة الاجتماعية، اي متزوج، اعزب، مخطوب او خاطب مطلق، ايا كان. اول حاجة لازم تبقى عارف ان انت عايز تقول انا في الوقت الحالي انا متجوز، فهقول ich bin. لو انا كنت مخطوب مثلا فهقول ich war. تعالوا نقرأهم. verheiratet يعني متزوج. single، خليكم مش بقول single، بس ممكن اقولها عادي يعني، بس بقول single او ledisch يعني اعزب. geschieden يعني مطلق. geschieden. verlobt يعني مخطوب. verlobt. طيب يعني مثلا ممكن اقول انا single، هقول ich bin single.
لا انا عايزه اقول انا كنت مخطوب هقول ich war verlobt. طيب نكمل مع بعض. طيب في ناس يعني مثلا ممكن اتنين متجوزين بس جوزها مثلا مسافر فعايش بره، فتقول لك انا متجوزه ich bin verheiratet aber يعني لكن احنا عايشين بعيد عن بعض. wir احنا بدل اللي احنا نتعلمه ازاي ان انا اقول انا مش عايشه مع جوزي مثلا ايا كان بقى السبب، هو مسافر او احنا مثلا متخانقين بس مش حابين نتطلق فكل واحد عايش في بيت. تمام. طيب ich lebe انا عايش، ممكن اقول wir leben نحن نعيش. ممكن تقول بقى ich lebe allein يعني لوحدي allein. zusammen مع بعض nicht zusammen مش مع بعض، وهي هياها getrennt يعني منفصلين، مش منفصلين اللي هو مطلقين، لا منفصلين عن بعض. ودي يعني على سبيل المثال خلينا ناخد مثلا عشان نفهم اكتر. هقول ich bin verheiratet يعني انا متزوجة مثلا يعني aber wir نحن leben نعيش getrennt. وبعد كده هنتعلم بقى مع بعض ان شاء الله ازاي انت تقول السبب بقى، بسبب ان هو مسافر، بسبب ان احنا متخانقين، ايا كان السبب. تمام. يا رب المهم الجمله تكون وضحت وعرفنا ازاي ان احنا نعبر. فهنا بيجي بقى السؤال، هو انا امتى هرد على المعلومات دي؟ هرد في حاله ان انا اتسالت السؤال دوت الطريقه الرسميه was sind sie von Familienstand. مره كمان was sind sie von Familienstand. طريقه غير رسميه was bist du von Familienstand. was bist du von Familienstand. ich bin verheiratet مثلا ich war verlobt انا كنت مخطوبة او انا متزوجة. احنا كده اتعلمنا مع بعض ازاي ان انا اسأل حد وازاي ان انا ارد عليه. طيب هذا هقول لكم الواجب اللي عليكم، بس قبل ما اقول لكم الواجب اللي عليكم تعالوا نعمل eine kleine Dialog. هنعمل دايلوج صغير عشان نمارس اللي احنا اتعلمناه. هنعمل ماكس وليزا. اول حاجة ماكس بيقول wie geht's dir. فليزا هترد تقول gut und dir. ممكن تقول له دانك كمان بس خليها تقول له gut. ماكس هيرد يقول لها super. هنخليه فرحان النهارده بس مره هنبقى نزعله وهعلمكم بقى ازاي تردوا تقولوا ايه اللي حصل وكده. طيب super. وبيبدا يسالها النقطه التانية احنا اتعلمناها welche Sprachen sprichst du. طبعا انا هقول sprichst du عشان انا بداتها من الاول اللي هم كانوا عارفين بعض اصلا. تمام. بس يعني ممكن نقول مش معرفه قويه عشان ايه هو بيسالها اللغات، فهو لو يعرفها كويس مش هيسالها عن اللغات. هو الفكره بس بالدايلوج ان احنا نمارس اللي احنا اتعلمناه. طيب ليزا تقول له ich spreche Arabisch und Türkisch. هنخليها بتتكلم تركي واللغة عربية und Türkisch. هتسأله طبعا تقول له und du، يعني انا في حياتي عايزة اقول له وانت هتقول له und du. ماكس هيرد هيقول meine Mutter Sprache ist Französisch. خليه بقى هو فرنسوزيش، نغير شوية Französisch und ich spreche Französisch. Ich spreche Arabisch. هو بيتكلم عربي مثلا und ein bisschen English، يعني بيتعلم حبة انجلش على قده وبيتكلم حبة انجلش على قده. طيب
فبعد كده ماكس خلص كلامه وبعد كده هيروح هو سائلها. لا او ماشي نخليه يسكت هو، نخلي ليزا تتكلم. تقول له اخر نقطة بقى، was bist du von Familienstand. ماكس هيرد عليها ويقول لها ich bin Single und du وانتي. ليزا هترد. طيب احنا نحاول بس نطلع ده كده فوق شويه عشان بس تبقوا شايفين. ليزا تقول له ich bin verheiratet und بصوا بقى نتعلم دي كمان ich habe 2 Kinder. انا عندي طفلين. طيب او ممكن نخليها عندها طفل واحد. ich habe ein Kind. طيب طبعا هنبقى ناخد بالتفصيل تمام المرة الجاية ازاي بقى ان احنا نسأل عندك كام طفل، عمرك مثلا اتعلمنا العمر مع بعض، ممكن نتعلم برضو مع بعض اتولدت سنة كام. هناخد حاجات كتيرة ان شاء الله منظماها تمام. خلينا ننهي بس الدايلوج ده. ماكس هيقول، هتروح هي قايله له ich muss gehen، يعني انا لازم اذهب دلوقتي. فماكس هيقول لها اوكي bis dann، اشوفك بعدين بقى، او bis später، اراكي عما قريب. فتقول له bis، ليزا ترد تقول له bis später، وبينتهي الحوار هنا. وبكده نكون مارسنا ال3 نقاط اللي اتعلمناهم في الاشبريشن، وهي ازاي ان انا اسال حد عن حاله، ازاي ان انا اسال حد ايه اللغات اللي هو انت بتتكلمها، وازاي اساله عن حالته الاجتماعيه سواء متزوج اعزب، وعرفنا كمان ازاي نرد عليهم، واخدنا مثل ازاي نعمل دايلوج. ومن هنا هيكون اخر حاجه هي الهاوس اوف كابه، الواجب بتاعك. الواجب بيقول ده schreiben، هيبقى كتابه. machen Sie eine Vorstellung، يعني عرف نفسك. ايه ده يا فراو، هو انت مش في اول فيديو قلتي كانت stellen ثواني stellen Sie sich kurz vor؟ عادي، ما هو sich vorstellen يعني عارف نفسه وده فعل، لكن eine Vorstellung اللي هو التعريف. فبيقول لك اعمل، ممكن تتقال بالطريقه دي او بالطريقه دي، الاثنين صح تمام. المهم لما حد بيقول لي machen Sie eine Kurzvorstellung، بدي اعرف نفسي من حيث النame، الالter، الherkunft، الwohnort، الberuf، Familienstand، الsprache. وهي دي الحاجات اللي احنا اتعلمناها. لو في حاجه منهم انت مش عارف تتكلم فيها لحد دلوقتي، فده معناه ان انت ما شفتش الفيديوهات ال3. انت محتاج انك تشوف ال3 فيديوز، ال3 فيديوهات، علشان تعرف ترد على ده. كل اللي عليك تعمله انك تحله وتكتب لي الاجابه بتاعتك في الكومنت، وانا هرد وهصححها لك تمام. اقدر اقول لكم دلوقتي اشوفكم فيديو تاني. تشوس und bis bald.